انتوس كيرنل دوت اكس كل دول باينري واحد، كومبوننتس مختلفه بس باينري واحد، كل دول هو الكيرنل بتاعي. ده قلب الويندوز، ده اللي فيه ميموري مانجر، ده اللي فيه الاي مانجر، ده اللي فيه الاوبجكت مانجر والسكيورتي ريفرنس مانجر، ده اللي فيه الستراكشر بتاع البروسيس والثريدز، ده اللي فيه الكاش مانجر عشان الكاشنج بتاع الفايل سيستمز، ده اللي بيعمل الترابنج والانترفيس وال حاجه اسمها الدي بي سيز والاي بي سيز، الديفيرد بروسيجر كولز والاسynchronous بروسيجر كولز. لما عندي درايفر عاوز في الاخر خالص يعمل حاجه اسynchronous بيكيو ورك ايتم، والكيرنل هي اللي بترن الورك ايتم ده بعد كده. كل الحاجات دي موجوده في الكيرنل. بما ان النهارده هنركز اكتر على الاي مانجر، انا كملت الاي مانجر معظمهم ما فيهمش حاجه تحتيهم قوي غير بقيه الديفايس درايفرز. يعني انا ممكن النهارده let's say مثلا لسه على الاي مانجر، انا عندي النهارده مثلا let's say application بينده كيرنل 62 create file. كيرنل 62 create file هتنادي انت create file. انت create file هتروح للاي مانجر هتقول له انا عاوز create file. اي مانجر بيكريت حاجه اسمها input output request بيبعتها للي تحتيه. مايكروسوفت ويندوز لايرد، يعني الدرايفرز بتاعتي لايرز في بعضها. السبب في كده كانوا عايزين يعملوا اسynchronous بس باسبل. غير كده كمان للمينتينابيلتي. انا النهارده لو عاوز مثلا اغير حاجه في الفايل سيستمز مش محتاج تاتش في الاي مانجر، ما دام اوريدي خلاص احنا عارفين هننترفيس هنكوميونيكيت مع بعض ازاي. لو عايز حاجه اغير حاجه في الاي سيستم في الفايل سيستمز مش محتاج اتاتش الاي مانجر. اقدر انسرت حاجات في النص ما بينهم، وهو ده مكان الفلتر درايفرز. انا مكتوبه فلتر ولا انا مش شايف صح؟ فايل فلتر صح، ده الفلتر درايفرز. انا لو عندي مثلا انتي فيروس هيبقى مكانه هنا. الانتي فيروس بينزل درايفر عادي خالص بيتحط فوق الفايل سيستم، وكل اللي بيعمله ان هو بيتشيك على الريكوست باكيت بتاعتك، يبص على الفايل دوت هل في حاجه ولا ما فيهوش. فانا عندي ان هو اي مانجر تي فايل الفلترز فايل سيستمز. اول ما جينا مايكروسوفت كنت فاكر ان الفايل سيستمز ديت اخر حاجه، فاكر الفايل سيستم ديت هي اللي بتتكلم هارد ديسك دايركت. طلع الكلام ده مش صح. الفايل سيستمز بالنسبه لها مفهومها عن اللي تحتيها عن الديسك بسيط جدا. مفهومها عن الديسك ان هو سيكتورز جنب بعض. وتفهم بقى السيكتورز دي عامله ازاي؟ اللي بيمانجها اكشلي الفوليوم مانجر. الفوليوم مانجر هو اللي بيمانج الهارد ديسك دوت، سواء بقى ريد، سواء ديسك عادي، سواء سمبل ديسك، دايناميك ديسك، ميرورز، وات ايفر. الفايل سيستم ما بيقلقش من الموضوع دوت، مش شغلته. ودي حاجه ممتازه الحقيقه في الفايل سيستم. عندي بعد كده الديفايس ستاكس. ليتس سي مثلا عندي سان اللي هو مجموعه سيرفرز هارد ديسكس بتكوميونيكيت مع بعض تي سي بي. بروتوكول معين بيكوميونيكيت بيه مع بعض. الفايل سيستمز بيقدر يشتغل مثلا انتي فيرس يقدر يشتغل في اللارج داتابيس سيرفرز يبقى عندهم سانز. الفايل سيستم مش مفروض يوري على حاجه زي كده. اللي تحتيه الفوليوم مانجر والديفايس ستاكس هم اللي بيمانجوا الموضوع، هم اللي بياخدوا بالهم من لما مثلا الفايل سيستم يقول لهم انا عاوز اكتب في سيكتور رقم 4490. الفايل سيستم ما بيقولهمش 4490 دوت في السلندر رقم 6 راك رقم 4. الفوليوم مانجر هو اللي بياخد باله وديفايس ستاكس. عندنا بعد كده الكيرنل سينكرونايزيشن والسكادولر، وده السكادولر ثريدز. فانا الاوبريتنج سيستم ما بيسكادولش، ما بيعملش سكادولينج للبروسيس. المفهوم السكادولينج بيبقى سكادولينج للثريدز. طبعا بعد كده هنقول ابستراكشن لاير. ايو مانجر والفايل سيستمز والكاش مانجر والفايل سيستم ران تايم والميموري مانجر كلوزلي ريليتد توجذر، بيتعاملوا مع بعض طول الوقت. الفايل سيستمز هنتكلم عليها بالتفصيل فمش هدخل فيها قوي دلوقتي. اوبجكت مانجر ده المكان الكومن لكل الاوبجكتس بتاعت البرنتشر. اوبجكت مانجر بيتعامل مع حاجه اسمها سكيورتي ريفرنس مونيتور. السكيورتي ريفرنس مونيتور هو اللي بيتشيك اكنها كده
مرحله ابتدائيه لل تشيكينج بتاع الاكسس توكنز بتاعتي. هل انت عندك اكسس رايتس ان انت تاكسس الاوبجكت اللي انت فعلا بتحاول تاكسسه ده ولا لا؟ وهل انت مثلا طالب رايت وانت اخرك ريد ولا لا؟ اللي بيأكسس الموضوع، اللي بيكوميونيكيت في الموضوع دوت هو الاس ار ام، السكيورتي ريفرنس مانجر. ما تنسوش ده كله از سبيس واحد. الديفايس درايفرز عشان كده لو عندي مثلا حاجه ان هو مثلا ديفايس درايفرز او فلتر درايفرز لو انتي فيروس ويقدر يعمل حاجه، يقدر يبوظ الكيرنل بتاعته، يقدر يكوربت الماشين ويقدر يبلو سكرين. حاجه كمان مفيش يوزر مود بروسيس تقدر دايركتلي تبلو سكرين، اخرها البروسيس نفسها كراش. لو في كراش لازم يحصل من الكيرنل. البروسيس ممكن بطريقه مباشر غير مباشر تحاول تعمل كده، بس من كتر اللايرز اللي ما بينها والنمبر اوف تشيكس لانها جايه من اليوزر مود تبقى almost impossible. نبدا بقى باهم الباينرز اللي عندنا كده. واحد طبعا الكيرنل اللي هي الانتوس كيرنل والاكس اي. الانتوس كيرنل